Bonjour mes élèves, nous terminons à bord d'unité 4, leçon 2, unité 4, leçon 2, présenter et identifier sa famille. أقدم وأعرف العيلة طبعا باين أوي في اليونيتي وإحنا قلنا قبل كده في لما بدأنا اليونيتي بتاعتنا يعني إن إحنا هناخد الفامي المامبو دو لا فامي اللي هي أفراد الأسرة تمام أوبسيرف لو ديسان لي لي فاز إيدونتيفي لي بيرسوناج المفروض إن أنا ببص على الرسمة بتاعتي دي تمام وأعرف البيرسوناج أهم حاجة عندي إن أنا أقرأ الجمل اللي فوق دي أبقى فاهمها Leçon 2 est présentée, identifier la famille, عرف الأفراد الأسرة بتاعتي. طبعا بالفرنسي نعرف الأب الأم الجد الجدة. وطبعا نعرف كويس قوي الجمل اللي أنا هقراها دي معناها الفوكابيلار بتاعنا لازم نبقى عارفينه كويس نركز في الماسكولين والفيمينا. الإيكوت دو لا ميوزيك المفروض إن أنا أطلع من الديسان دي مين الإيكوت دو لا ميوزيك المعلم طبعا بيفتحوا هي رسمة هنا واضحة إلى حد ما يعني. عندنا هنا la grand-mère, la grand-mère, la mère de ma mère. هنا elle écoute de la musique. دي la mère, ma mère. تمام écoute de la musique. Numéro B. Il adore. Il adore le foot, يعني بيعشق الفوتبول. Il adore le foot. طيب هنلاقينا طبعا اهو اهو الولد ده adore le foot. تمام مكتوب ايه بقى؟ Mon cousin, le fils de mon oncle et ma tante. الكازن اللي هو ابن العم او ابن الخال او ابن العم او ابن الخال. هو بيقول لك ابن عمي اللي هي اونكل وطنط يعني احنا بنقول الاونكل على العم او الخال وطنط على العم او الخال. قال لي دي ماجازين ماجازين اللي هي مجله تمام ولو هي مفرد بتبقى ام تبقى مذكر ها يعني لو مفرد بتبقى ام ماجازين قال لي دي ماجازين يعني بتقرا بتحب او بتقرا المجلات تمام اهي مكتوب ما سير سير يعني اخت ما سير اللي هي دي اللي هي رقم سي اللي بعدها الي جروند المفروض ان احنا خدنا جروند يعني ممكن تمشي طويل ممكن تمشي كبير الي جروند هي لا تونت هنا جروند اطول واحده فيهم يعني ما تونت ما تونت لا سور دو ما مير لا سور دو ما مير il porte des lunettes طبعا احنا عارفينها برضو من قرايه بتاع من قرايه التكست بتاع الفيديو بتاعتنا il porte des lunettes اللي هو لابس نظاره ده مين بقى؟ لا لو جروند بير Le père de ma mère, le hyperdynamique. Le père de ma mère. Elle est blonde. Blonde, je crois. Okay. Elle est blonde. Vous la vous accordez, mais il est blond. Ils ont les cheveux blonds. Chara Abiyotan, la grand-mère. Ils ont une gamme quand même. طبعا هما اثنين اللي موجودين عندي في الصوره اللي هي لا جراند بير لا جراند مير اي لو جراند بير il a une barbe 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 اللي هي الدقن il a une barbe il a une barbe طبعا خلاص وفي الشنب اسمه اون موستاش une barbe et une moustache. Il a un ballon de foot. Il a un ballon de foot. Il aime le foot. الجمل دي يعني الصورة أكيد إحنا مش جايين في امتحان صورة بس المهم إن إحنا نبقى برضه فاهمين اللي بنقراه علشان التكست.
لا فامي، لا فامي. هقرا معاكم تاني لمعبد لا فامي. بصوا على الريكتانجل اللي في الجنب ده كده. اول واحده la grand-mère، la grand-mère، la grand-mère. le grand-père، la mère، le père، la tante، l'oncle، la sœur، la cousine، le cousin. طبعا الجدة، الجد، الأم، الأب. tante بتطلق على العم أو الخالة، oncle بتطلق على العم أو الخال، sœur الأخت، تمام، cousine اللي هي بنت العم بنت الخال، بنت العم بنت الخالة، وكوزان اللي هو ابن العم ابن الخال. هنزود هنا le père. ده كده اول فاش خدنا فيها المامبو دو لا فامي. وطبعا انا عارفه انكم هي اللسون ده سهل قوي على فكره، انكم واخدينه كتير يعني هيفكركم قوي بدروس اعدادي يعني. طب ندخل بعد كده على اللسون ده اللي هو لا نيجاسيون بالنو والبا. هناخد النيجاتيف بالنو والبا. طبعا هو مفروض ان هو سؤال واجابه يعني تو، واخدينه الترم اللي فات على فكره، ده يعتبر مراجعه الترم اللي فات. بصوا كده عندي على الجزء ده، طبعا بيقول لي ان النيجاسيون عندي بتكون بالنو والبا، النو قبل الفيرب، البا بعد الفيرب، تمام، معروفه من زمان. خلاص المفروض ان انا بجاوب بالنفي، حد بيسالني سؤال فانا بقول له نو، نو ابدا بيها لما اكون بجاوب بنفي لازم ابدا بنو. خلاص التو التغييرات بتاعت التو بتبقى جو، الفو بتبقى نو، سي سوني با، اليا انيا با، تمام. طبعا النو والبا لو الفيرب بيبدا بحرف فويل تبقى ان ابوستروف وبا، كل ده كلام متقال كتير قوي قوي. خلاص ناخد بالنا بقى من التغيير بتاع الا والان والدي. يعني ايه؟ يعني مثلا بصوا على اول اكزامبل، tu as une sœur، انت عندك اخت؟ نو نو. جو اهي tu بقت جو، طبعا الا اس دي فيرب افوار لما نزلت مع جو بقت اي، تبدا بحرف فويل حطيت قبلها ان مصحف تبقى جو ني، وبعديها با والان دي اتحولت لدو سور. يبقى انا عندي في تغييرات اللي هي بتقول لي ان الا والان والدي والجو والدو لا والدو ان مصحف بتتغير كلها لدو او دي ابوستروف قدام الكلمه اللي بتبدا بحرف فويل ما عدا مع فيرب صف، ما عدا صف لو كانت الجمله عندي فيرب اتر. اهي tu as un oncle، عندك عم او خال؟ نو tu بقيت جو، جو ني با دونكل عشان اونكل بتبدا بحرف فويل. tu as des frères؟ نو je n'ai pas de frères. خلاص طب افرض حد بيقول لي انت عندك اخين، tu as deux او ثلاثه trois frères. خلاص الاعداد برضو بتتغير لدو، يعني العدد او الرقم برضو بيتغير لدو، بس في الحاله دي بشيل كمان الاس بتاعت الجمع، يعني هو لو trois frères فهتاخد اس عشان trois، لا شيلوا كمان الاس بتاعت البلوريال. طب تعالوا نحل دي، ستيفان ستيفان دي فرير هتبقى نو، ستيفان ان ابوستروف نا با دو فرير. طيب سا مير ا دي لونيت، قولها بقى كده اوعى نو سا مير نا با، طبعا الساكن زي ما هي دو لونيت. في معلومه كمان برضو قبل ما ندخل على الفصل اللي بعده، ان انا عندي الاج السن، يعني مثلا ايه tu as 12 ans، انت عندك 12 سنه، فانا عايز اجاوب نو، هقول نو جو. خلاص عرفناها بقى ني ها دوس، تفضل زي ما هي في حاله، او الارقام تفضل زي ما هي في حاله الان السن الاعوام.
ما ينفعش همشي اقول له لا انا ما عنديش اي سنه، لا انا عندي يعني بس ما عنديش 12 سنه. تمام؟ الجمله اللي فيرب اتر مثلا سي باني ليف، سي طبعا بنعتبرها عشان ما اسمي فيرب اتر، النيجاتيف بتاع سونيتا هبدا بالنو سو ني ها، ده فيرب اتر ده، فالآن مش هتتغير ان باني ليف. ستيفان ا ان اونكل شوف ستيفان، هدي بس عشان هنا الفويل عايزه الفت نظركم ليها، تبقى نو ستيفان نا با هتبقى دونكل شوف. ندخل على لوسون 3 بارلي دو سيز اكتيفيتي اي دو سي لوازير، عايزه اتكلم عن بعمل ايه في اوقات فراغي. اول حاجه هناخد الان نو، الان نو ليهم نفس المعنى اللي هو نحن، بس الفرق عندي ان النو بتبقى نحن طبعا معروفه ان هي نوسوم الفيرب بريمي جروب اخر وان اس نوزافون، لكن الان بعملها معامله الايل اهي. الان تصرفها شبه التروازيام بيرسون دو سانجولي اللي هو الايل اهي. اون ريجارد لا تيلي، احنا بنتفرج على التلفزيون. نو ريجاردون لا تيلي، بصوا ما يعني هو هو معنى الجمله، بس الفرق ان دي عملت معامله الايل بس هي ناقيه احنا برضو، والنو خدت الاو ان اس عاديه الطبيعيه بتاعتها خالص. خلاص يبقى انا اقول لي ماما اون فا او بارك اون رونتر ا 18h30، ماما اون فا، ماما احنا رايحين البارك، بدل ما نقول نوزا نقول ايه اون فا على طول. فلما يجي يقول لي ترانسفورم لي فراز افيك اون حولها الان، كل اللي بعمله ان انا بشيل النو بحط مكانها الان، بارل بدل ما هي اخرها او ان اس هخلي اخرها او واكمل الفراز بتاعتي. طب نو جوون هتبقى اون جو، سهل قوي يعني احنا برضو الدرس ده لو تفتكروا احنا خدناه قبل كده. Nous écoutons de la musique, c'est pas on écoute. On va faire une phrase peut-être. Nous allons au cinéma, on va dire pas. Il va parler dans le premier groupe, ou je t'en sais pas, je vais le premier groupe. C'est pas allons, c'est pas on va au cinéma. Donc nous allons, je vais, tu vas, il va, elle va, nous allons, vous allez, ils vont, elles vont. بيقول لي remplace nous par on dans le texte. كاتب لي تكست طويل وبيقول لي شيل منها ال نو وحط اون. التصريف يا اولاد يعني مثلا لما يجي لي جمله قبل ما احل الاكسرسيس ده عشان التركات اللي بتيجي في الامتحان، يقول لك مثلا سامي سوري سامي اي وان فيرجول اون، يقول لك مثلا الان ولا با، فانت تقول لي ده انا واخد من زمان ان سامي اي موان دي يعني نو يبقى الان، لا بس هو هنا كتب ايه؟ اه يبقى هو قصده احنا اللي هي اه احنا هنروح اون فا. تمام؟ احنا هنروح ماشي. طب افرض كتب لي سامي اي موان وما كتبش اي ولا نو ولا اون وعمل لي بوز كده وراح كاتب لي الان ولا فا، ها تبقى ايه؟ لا هنا في الحاله دي تبقى بتساوي نون، تبقى اقول الان. دي التركه اللي ممكن تيجي يعني شكل شرح الدرس عادي خالص، لكن الحاجات دي بقى التركات اللي ممكن تيجي لما بدل ما عندي اه اصرفها زي ايه، وهي كده كده معناها نون، لكن لو ما عنديش خالص وانا عندي اي اسم مع انا يبقى احنا، يبقى تعامل معاه ان هو نون واحط الفيرب اللي هو بتاع النون اللي هو او ان اس او نو صار او ايا كان الفيرب. خلاص دي الجزء بتاعنا. هنا بقى الحاجات العاديه بتاعتنا، طول ما مركودي ا 16 افيك بول نو افون رونديفو
nous avons dit Sheba on va on a. Nous allons à la bibliothèque. Nous allons Sheba on verbe aller les sahayi la kulu on va. Nous réservons une salle Sheba on réserve le premier groupe. La groupe E. Nous trouvons Sheba on trouve. Verbe aller, هو لسه تاني هو بيتعاد تاني je vais tu vas الverbe الوحيد اللي اخره er ما بيتطبقش عليه قاعدة البريمي جروب معناه يذهب يذهب الى يذهب الى بيستعمل معاه حاجة اسمها article contracté اهو اهو je vais tu vas هو الجزء ده article contracté اللي هو ده عايز اقول انا رايحة النادي اقول je vais هقول احنا النادي ده ماسكولين ما بقولش على لو كلوب je vais au club je vais au club ده كده كونتراكتي يعني جمعت الا الى مع لو بتاع الكلوب طلعت لي او طب الا لا لا هي الا الا اقصراف للكلمه اللي بتبدا بحرف هو المكان الا اقصراف عادي طبعا البلوريال التواليت في الفرنسي بنقول او تواليت هي بلوريال او او بيراميد مثلا je vais au pyramide الاهرام او بيراميد ماشي هنا je vais au gymnase aller au je vais aux toilettes je suis à la piscine انا بكون في البيسين je vais à l'hôpital الفرنسي اشوفها الا عشان ما بنطقهاش هتبقى ال apostrof طب نحل دي اهي بصوا قربوا دي كمان je suis au bureau je vais à la boulangerie bureau اللي هو المكتب ماشي boulangerie اللي هو المخبز هنا à l'école بتبدا بحرف فويل ها تبقى ايه هزود فيرب عليه مع الارتيكل كونتراكتي نحط ده وده هتبقى ال افيك اس تبقى فون خلاص ايكول هتبقى ا ال ابوستروف ال فون ا ليكول طب بيبليوتيك مكتبه بقى بوز علي خلاص على مكتبه مؤنث على بيبليوتيك جو تبقى في ليسي مذكر و ليسي ان تبقى ان قلنا بتعمل معاملة الايد ان فا او سينما مراجعة برضو عارفة انا وطونيك اللي خدناها مع بعض الترم اللي فات انا انطونيك اللي هي ضمائر التوكيد بيقول لك انا مو جو في على بيسين انا رايح البيسين توا انت مو توا لوي هو ال هي دي يا جماعه ضمير توكيد ضمير التوكيد ما بيحلش محل الفاعل يعني ما ينفعش اقول مثلا مو في ما ينفعش اقول مو والغي جو اقول في لا ده بياكد لي على الجو انا الاثنين بمعنى انا بس مو وبعد كده احط الجو بقى اللي هي بتتحط كم الفيرب مو جو في على بيسين توا تو تليفون ا سوفي لوي هو il regarde la télé بيتفرج على التلي elle écoute sa chanson يعني ده ضمير تاكيد بياكد على الفاعل نفسه نونو بوبو الايه افيك اس او ال افيك اس ال افيك اس هقراهم لكم تاني مو جو في ا لا بيسين توا تو تليفون ا سوفي لوي il regarde la télé elle écoute sa chanson préférée nous sommes en classe احنا جوه الكلاس نو اون بس برضه بتاكيد الاون نو عادي هما نفس المعنى بس التصريف il بدل في اون يبقى il nous on est à la cantine vous allez au supermarché. Eux, ils détestent le foot. Elle adore la mode. T'as beau sur elle dit, l'aoul, toi, va à l'école. Inter, tu. Il adore. Hein, il peut être le pronom tonique, lui. Il avec S, eux. Nous. T'as bien la maigrifle sur le dialogue, je regarde de marne là. Il dit bonjour, qu'est-ce que tu fais? Salut,
Je vais au cinéma. Et ما قلتش بقى مو اكيد بيقول له ايه وانت يبقى ايه توا فالتالي هيرد بيقول له انا je vais à la salle de sport moi je vais à la salle de sport et le lundi nous احنا بصوا ما ينفعش اقول احنا نو لانه كاتب لي اس تي يبقى اون ده بقى اللي بيجي في الامتحان يعني اللي فوق ده الاكزامبل السهل اللي بيجي في الامتحان هو الحاجه اللي فيها تشغيل شويه دماغ مش اول ما الاقي تيو مدبت واه لا يعني او كده لا لازم برضه اشغل دماغي انا رايح السينما وبعديها سؤالي بقى وانت فاكرين لما كنا بنقول مو هو اوسي كده احنا خلصنا مره ان شاء الله المره الجايه ممكن نراجع عليهم تاني ونعمل ريفيزيون ميرسي بور فوت اتونسيون اي اوفر